السلام عليكم، انا محمد بوعقيل، مريض نفساني، عامين وانا مريض كنتعالج دابا، ما خليتش في اسفي، ما شي بلاصه، ما لقيتش الدواء ديالي، واخر الحل ديالي محاولة انتحار. جيت هنا جابوني لاسفي، محاولة انتحار في السن. المهم انا مبقيتش عاقل على داك الشيء، الدار هما اللي عاقلين عليه. المهم واحد راسي لقيت راسي انا في السبيطار، دوزت دابا تقريبا في الجمعة، دابا تقريبا شي 8 ايام ولا شنو هي. جا واحد sécurité بالليل، انا خرجت برا بحال هكا، خرجت مشات الطوارئ بحال هكا، رجع قال لي علاش خرج؟ انا حليت الباب بوحدي، حليت الباب بوحدي، حتى ما بغاش يحل عليا، حطيت يدي في الصالون حليت الباب بوحدي بالعراض وخرجت بحال هكا. وقال لي علاش خرجتي؟ طاح يضرب فيا، كتفوني، شدوني الدراري كتفوني وصرخوني عصا الكامل الكامل، وكيضرب فيا كيضرب فيا وجهها وجهي. هذا دابا هادشي دار ليها يومين، دابا داير ليها يومين. تعداو. وضربني لي كامل والسبان ورابطني ايديا ايديا. ربطوا من ايديه ومن رجليه، حكموا كامل وداروا عليه سلخوه براسه. شوف دابا هادي ماشي حقره، هادي. شوف هذاك.